بهاء شو مشانك؟ يعني لازم تبويض. لفيه هلا ودينا. okay. شوفي أسامة. أعمل لك شيء؟ لا بعدين. عليا؟ نعم. بتشيكي كل يوم الصبح أول ما تجي، النظافة اليوم ما عجبتني أبدا. okay؟ على عيني. أسامة؟ ايوه. مدام بس خلص قهوتها استلمها. حبيبي أي ساعة بدك تيجي؟ لوين بدي اجي؟ لعندي، يعني لوين؟ والله اشتقت لك كثير. اليوم ما جاي، تعبان بدي بيت على بكير. تعبان؟ تعبان ولا عم تحسب حساب للمدام؟ آخر مرة بقول لك لفيها بقى رودينا. هون ما بصير يكون مطرح هيك أحاديث، ماشي؟ ماشي. سكري المحل أنت وعليها. بتعرف صار لي ساعة ناطرة ومتأكدة إنك جاي لعندي، كأنه قلبي حاسسني. والله أنا ما برتاح غير معك، وأنا متأكدة أنت ما بترتاح غير عندي. مزبوط. اشتقت لك. اشتقت لك كثير. يا لعنة. لك شو هذا عصير؟ بدك تسهريني ليلة التنين على كاسة عصير؟ روحي جيبي لي فودكا، قنينة فودكا وتلج. يلا. تضربي بين النسوان. سيد بهاء، اختي بدها مني شغلة ضروري، فيني اطلع شوفها؟ 5 دقايق ما بطول. وين اختك عليها؟ هون بأول الشارع. طيب يلا روحي ما تأخري بس. حاضر. أهلين مدام. كيفك عليا؟ الحمد لله. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. ما تأخرتي، برافو عليكي. تفضلي. والله ما بدها مدام، خيرك سابق. رودينا، بدي تعرفي لي كل شيء عنها. رودينا؟ بتعرفي وين ساكنة؟ لا. بدي تعرفي لي وين ساكنة. هات لشوف، قولي لي شو آخر الأخبار. هذا يا ستي.